السلام عليكم سينيور 2. معاكم مسز أسماء عبد الحميد، وانت بتشوف قناة بيولوجي وذ أسماء. حل معاك المعاصر موديل اكزام 2 2021. عايزة اقول لك موديل اكزام 1 ممكن تشوفه من البلاي ليست الخاصة من امتحانات المعاصر 2021 سينيور 2 طبعا. ولو في جزء مش فاهمه في المنهج ممكن ترجع للبلاي ليست الخاصة بشرح سينيور 2. تعالوا نبتدي أول سؤال مع بعض. The opposite figure, the air pump is used to supply the green algae with. اللي انت شايفه قدامك ده green algae، وطبعا بنوفر لها conditions الظروف to perform photosynthesis process، منها light source وطبعا air pump. air pump دي containing percentage نسبة من الكربون دايوكسيد علشان تساعد البلانت to perform photosynthesis process. يعني ال air pump دي containing تحتوي على نسبة من الكربون دايوكسيد to perform photosynthesis process. طيب ليه مش أكسجين مثلا؟ ما هو الأكسجين كمان necessary to their respiration عشان يعمل respiration. لا، ممكن يعمل respiration بانه يستخدم الاكسجين اللي produced من الفوتوسينثيسيس بروسيس. يعني الفوتوسينثيسيس بروسيس دي بروسيس بتطلع اكسجين، هو مش محتاج ياخد اكسجين من بره، هيستخدم الاكسجين اللي produced من الفوتوسينثيسيس بروسيس to perform عشان يعمل respiration. فانا هنا هختار choice C. طبعا B قلنا wrong، وكمان A and D wrong. A woman suffers from general weakness، ضعف عام. high rate of heart beats، معدل سريع في ضربات القلب، and high respiration rate، معدل تنفس عالي يعني بتنهج كتير. on examining her blood picture، يعني عمل التحليل، it is expected to find، من المتوقع ايه اللي يحصل؟ من المتوقع طبعا ان يكون في decrease in number of red blood corpuscles، يعني عدد red blood cells بيكون قليل. وليه اخترنا التشايس ده؟ لان ال red blood cell responsible for gases exchange، او مسؤولة انها توصل الاكسجين من ال two lungs للخلايا، وده due to present بسبب وجود بروتين الهيموجلوبين on their outer surface، على السطح الخارجي في بروتين اسمه هيموجلوبين اللي كومباين مع الاكسجين ويدخله للخلايا. وبالتالي لما يقل النمبر اوف ريد بلاد سيل هيقل طبعا الهيموجلوبين وهيقل الاكسجين اللي داخل للجسم. as a result هي بتحس بنهجان، يعني rate of heart beats بيزيد علشان تدخل اكسجين كتير لان عدد الريد بلاد سيل قليل. وطبعا انت عارف ان الاكسجين او in presence of oxygen بيحصل breaking down للفود. في وجود الاكسجين طبعا بيحصل aerobic respiration، وبيحصل تكسير للجلوكوز ويطلع لنا 38 ATP زي ما اتعلمنا. يعني الاكسجين مهم علشان يتكون ال ATP، وبالتالي الاكسجين لما بيقل هي بتحس بيقل number of ATP او بيقل rate of energy production، وعشان كده هي بتحس ب general weakness، ضعف عام، لان ما في the amount of energy released from a molecule of fatty acid after completing Krebs cycle depends on all the following except. يعني اتعلمنا ان Krebs cycle دي بتتكون او starting بأسيتايل group. أسيتايل group دي اللي produced from oxidation pyruvic acid. بس ممكن أسيتايل group تيجي من fats أو تيجي من بروتين، بس طبعا الجسم بيفضل الاسيتايل جروب اللي جايه من البيروفيك اسيد اللي جايه من الجلوكوز. طيب يعني ممكن الفات بيحصل لها اوكسيديشن الاسيتايل جروب، والاسيتايل جروب دي تدخل كريبس سايكل، بعدين يتكون الناد والفاد اللي هيروحوا بعد كده الالكترون ترانسبورت عشان نحول الانرجي او نخزن الانرجي ان ATP molecules. طيب يا ترى الانرجي بقى اللي produced من الفاتس depends on what؟ بتعتمد على ايه؟
number of acetyl group resulted from its breaking down. أكيد لما هيزيد الأسيتايل جروب هتزيد number of Krebs cycle، وبالتالي هتزيد number of NAD والفاد، وبالتالي هيزيد الانرجي برودكشن. فالتشويس ده رايت، أنا مش هاخده لأنه بيقول accept. number of carbon atoms which enter in its composition. أكيد لما يزيد الكربون اتوم في الفات هيزيد في الأسيتايل جروبس، وبالتالي لما هتزيد الكربون اتومز هتزيد البوند الروابط that storing energy، الروابط اللي مخزنة طاقة، وبالتالي هيزيد number of NAD والفاد، وهتزيد كمان ال ATP molecule that are produced. C. completion of electron transport. أكيد طبعا لازم تحصل electron transport بعد الكريبس سايكل، لأن في الالكترون ترانسبورت هنا بنستخلص الانرجي اللي موجودة على الالكترونز اللي received by NAD and FAD، ونحول الانرجي دي ل ATP molecules. يعني لازم electron transport تحصل بعد كريبس سايكل، لأن هنا احنا بناخد الانرجي اللي موجودة على الالكترونز اللي موجودة في الناد والفاد ونحولها ل ATP molecules. لو ما حصلش الكترون ترانسبورت يبقى الكريبس سايكل ملهاش فايدة أو أهمية. number of coenzymes A. طبعا الكوانزيم ده الفانكشن بتاعته زي ما انت شايف هو بس مجرد انه كومباين مع الاسيتايل جروب، بعدين بيدخلها كريبس سايكل، بعدين بيحصل له سبليتنج اوف، بيخرج، والاسيتايل جروب بتتحد مع اوكزالو اسيتيك اسيد وتكون سيتريك اسيد. يعني number of او coenzyme A ده ملوش دعوة بالانرجي برودكشن. فانا هاخد choice. In the opposite figure, when removing a ring of the trunk of a plant, which of the following is expected to occur? زي ما انت شايف ده شكل الستم، وهنا عن طريق الخطأ في بارت مهم جدا حصل له removing، واضح جدا انه الفلاوم، وانت عارف طبعا ان الفلاوم responsible for transporting بين الاورجانيك فود زي الامينو اسيد زي الكربوهيدرات from leaves to all parts of the plant، وبالتالي by removing part of the phloem، جزء من الفلويم، اللي هيحصل ان process of transferring amino acid and carbohydrates will stop. مش هيحصل نقل للامينو اسيد كربوهيدرات الاورجانيك فود بشكل عام اللي made by photosynthesis process من الليف من الورقة. تقول which of the following reactions require the presence of carbon dioxide gas. reaction اللي محتاج الكربون دايوكسيد طبعا مش اللايت reaction، زي ما انت شايف هنا مش بنحتاج الكربون دايوكسيد ابدا في اللايت reaction. light reaction and dark reaction choice ده wrong مش هختاره. glycolysis reaction، في الجلايكوليسيس مش بنحتاج الكربون دايوكسيد خالص، لكن بنحتاج الكربون دايوكسيد في الدارك رياكشن. لكن في اللايت رياكشن زي ما انت شايف بيتكون ال ATP وبيتكون الهيدروجين من splitting of water الهيدروجين and oxygen. الهيدروجين اللي received by NADP علشان يتكون ال NADPH2. أما في الدارك رياكشن بنحتاج الكربون دايوكسيد وبنحتاج الانرجي اللي stored في ال ATP والهيدروجين اللي received على NADP، والهيدروجين ده بيعمل ريدكشن للكربون دايوكسيد طبعا بمساعدة الانرجي اللي موجودة في ال ATP علشان يتكون في دارك رياكشن الجلوكوز الكربوهيدرات والبروتين. When staining a transverse section of a dicot plant stem with iodine solution, which of the following is expected to appear with a dark blue color. زي ما انت شايف ده TS في البلانت ستيم أخدنا منه بارت. في منطقة الكارتكس آخر اللاير أو آخر بارت بنشوف لاير أو طبقة اسمها ستارش شيث، بنقول عليها ستارش شيث لأنها responsible for storing starch. وانت عارف ان الستارش ده
detected by iodine. بكشف عنه بالايودين solution ولونه بيتحول للدارك بلو. هو مش كاتب starch sheet، بس انا هاخد الانر ماسترو اوف كورتكس، لان فعلا الستارش sheet بيمثل inner mastro of cortex، يعني اخر طبقة من طبقة الكورتكس من الداخل. The opposite figure illustrates the blood flow in the blood vessels. What does the part number 3 represent? الشكل اللي قدامي ده بيمثل 3 types of blood vessels. طبعا 1 واضح جدا انه الارتري، عرفت منين؟ لانه 1 اعلى blood pressure زي ما انت شايف. بعدين بتتجمع الارتري دي في arterioles، بعدين blood capillaries blood pressure بيقل بعد كده زي ما انت شايف. بعدين بتتجمع blood capillaries في venules اللي هتتجمع بعد كده في vein. برضو blood pressure remains low او بيفضل قليل مش بيزيد، يعني نمبر 3 دي represent بتمثل الفين. The ratio between number of fat H2 molecule to that of NAD molecules resulting from the complete oxidation of one molecule واحد of glucose in aerobic conditions is respectively. يعني عايز عدد ال NADH الريشيو بين ال NADH والفات H2 بين اللي produced لما بتعمل oxidation لمولكيول واحد بس من الجلوكوز. طيب هنا في الجلايكوليسيس producing 2 NADH زي ما انت شايف، وهنا في البارت ده من البيروفيك للاسيتايل كمان في 2 NADH. اما في الكريبس سايكل انت عندك 1 2 and 3 NADH، بس انا هعمل times 2 لان عندك 2 acetyl جروب، وكل acetyl جروب pass في 1 Krebs cycle. فانا هنا 1 2 3 NADH هقول 6 NADH، يعني هقول هنا 10 NADH 1 glucose molecule producing 10 NADH. طيب بالنسبة فات H2 أنا بشوف بس الفات H2 في كريبس سايكل. أنا عندي هنا 1 فات H2 بس هعمل times 2 لأن زي ما قلنا كريبس سايكل repeats 2 times، فهعمل هنا 2. بعدين الريشيو بين الفات H2 والناد H طبعا هتكون 1 to 5. Gallbladder was removed from a person. Which of the following is expected to occur؟ يعني دي الجول بلادر. تعالوا نشوف لو حصل removing. الجول بلادر موجودة في الليفر، ودي part مهمة جدا responsible for secretion bile juice. بيعمل ايه البايل جوز؟ بيحول الفاتس اللي بناكلها into emulsified fat، يعني المولكيولز او اجزاء الفات الدهون بيحولها لإيمالسيفايد فات، كور صغيرة جدا زي ما احنا شايفين. الموضوع ده مش هضم، هو مش بيعمل هضم للفاتس، هو بيزود السيرفيس اريا to facilitate enzyme action، علشان يجي بعد كده اللايبيز اللي بيخرج من البنكرياتيك جوز يشتغل على الإيمالسيفايد فاتس دي ويحولها لفاتي اسيد وجليسرول او يهضمها. البايل جوز بس بتحول الفاتس لإيمالسيفايد فاتس من مولكيولز كبيرة لكور صغيرة، علشان الانزيم او اللايبيز اللي هيخرج من البنكرياتيك جوز يقدر يشتغل عليها. فطبعا لو حصل removing للجول بلادر البايل جوز او مش هيبقى فيه secretion للبايل جوز، وبالتالي هيبقى فيه problem in hydrolysis or digestion of fat. طبعا هنختار choice P، وهو he can eat fats in small amounts. هياكل fats بكمية قليلة جدا لأن هيبقى فيه مشكلة زي ما قلنا in hydrolysis of. From the opposite figure, the phenomenon by which substance A substance A طبعا زي ما احنا شايفين بيحصل لها transferring من خلال السيل وول،
وزي ما اتعلمنا ان السيل وول of plant cell consists of cellulose، والسليولوز ليه طبيعة اسمها colloidal nature، يعني قدرة على التشرب. يعني السبستانس ايه هنا pass through cells من خلال imbibition، التشرب، لانه زي ما انت شايف بيحصل من خلال السيل وول. If we supposed that the cell storage of energy is 10 ATP، معناها بنفترض ان مخزون السيل 10 ATP، المفروض يكون عندها 10 ATP متخزنين، ولو قل number of ATP بقى less than 10، أقل من ال 10، تبتدي تعمل aerobic oxidation of one glucose molecule to produce علشان تكون 38 ATP. ده في حالة إن ال ATP بقت less than 10، أقل من 10. Which of the following graphs represent the number of ATP molecules after aerobic oxidation of glucose molecule with time؟ يعني بيقول لي عملنا الجراف اللي بيمثل ال number of ATP molecules بعد ما عملنا aerobic oxidation ل 1 glucose molecule. تعالوا نشوف تشايز دي أو جراف دي. من الواضح هنا إن السيل عندها 10 ATP اللي قلنا عليهم storage، المخزون inside the cell. ابتدى number of ATP decreases gradually، انت شايف الجراف بينزل، يعني النمبر بيقل عن ال 10 وابتدت تاخد من المخزون بتاعها. على طول هنا السيل هتعمل aerobic oxidation of 1 glucose molecule to produce عشان تكون 38 ATP، لأن المخزون خلاص بقى أقل من 10، لازم تعمل replacement تعوض. مع الوقت بقى هي بتعمل aerobic oxidation ل 1 glucose molecule، وبالتالي number of ATP increases gradually، بيطلع زي ما انت شايف الجراف ATP increases as the time pass، مع الوقت ال ATP increases لغاية ما هيوصل 38 ATP. شوف هنا number of ATP عندك بقى 45. ما تنساش هنا بقى انت كان عندك او aerobic oxidation of 1 glucose molecule producing 38 ATP، وكان في عندك 10 من الأول حصل لهم دول storage متخزنين، بس أخدنا منهم شوية، يعني تقريبا التوتال هيبقى 45. طيب ليه؟ ما انت كان عندك 10 من الأول وطلعت 38 ATP، يعني المفروض يكون 48. لا، السيل ما كونتش او ما ابتدتش تطلع 38 ATP الا لما الستورج اوف ATP، مخزون ال ATP بقى less than 10، يعني مع الوقت number of ATP بقى 45. The following figures show some plant and animal cells. After placing them into sucrose solutions have different concentrations. Knowing that their osmotic pressure 0.5%, the sucrose solution. دي different plant and animal cells قدامك. concentration of sucrose جواهم 0.5، حطيناها مرة في solution 0.1، يعني concentration أقل، ومرة تانية حطيناها في another solution 0.1%، 1%، يعني concentration أعلى. مرة حطيناها في concentration أقل للسيكروز، ومرة concentration أعلى. طبعا شوية منهم حصل لهم swelling انتفاخ، وشوية منهم حصل لهم shrinking. عايزك تعرف إن high sucrose concentration معناها low concentration of water، تركيز عالي، كمية كبيرة من السيكروز، بالتالي نتيجة لكده إن المية هتكون أقل، والعكس طبعا. طيب يا ترى مين السلسلة اللي قدامنا اللي حطيناها في تركيز أقل للسيكروز؟ تركيز أقل للسيكروز يعني تركيز أعلى للمية، يعني الووتر باس من بره لجوه، يعني يحصل لها swelling. فطبعا واضح جدا ده بيحصل في سيل 4 and 2، السيلز دي حصل لها swelling، فأنا هختار
2 and 4 مبدئيا. طيب بالنسبة للسيلز اللي حطيناها في تركيز عالي من السيكروز، يعني تركيز أقل من المية، المية باس هتخرج من جوه لبره فهيحصل للسيل shrinking. ده انت شفته في 5 وشفته في 3 وشفته كمان في 1. ايه اللي حصل؟ طب ازاي 1 هنا حصل لها shrinking؟ انت شايف هنا الفاكيول اللي موجودة في البلانت سيل مش ده نورمال سايز، مش ده السايز الحقيقي. المفروض السايز بيكون الفاكيول بتكون كبيرة، وده لأن المية لما تدخل البلانت سيل بتدخل في الفاكيول، والفاكيول دي increasing in size بتزيد في الحجم، والسيل بيحصل لها swelling. لكن اللي انت شايفه هنا ان الفاكيول small in size، معنى كده ان في سيل او في مية خرجت من السيل. فانا هقول ان 1 و 5 و 3 حصل لهم shrinking، فأنا هاخد choice C وده أقرب choice للصح. Each 100 centimeter cubic of plasma contains an amount of protein which equals .gram in normal person. أنا هختار equals 7 gram in normal person، يعني في كل 100 سنتيمتر كيوبيك بنشوف 7 جرام من البروتينز، السولبل بروتين الدايبة في نورمال بيرسون في الشخص العادي. والسولبل بروتين دي زي الالبومين زي الفيبرينوجين بروتينز دايبة، يعني بتمثل 7% من حجم البلازما. يعني عندك مثلا البلازما بتمثل 45% من حجم الدم. في ال 45% دول في منهم 7% بيمثلوا السوليبل بروتينز زي الفيبرينوجين والالبومين. Study the following graph which shows some product of aerobic respiration. Reaction. Determine which reaction occurs in cytoplasm of the cell. انت عارف ان aerobic respiration بيحصل على 3 stages: glycolysis, electron Krebs cycle and electron transport. الرياكشن اللي بيحصل في السيتوبلازم تحديدا في منطقة اسمها السيتوسول هو الجلايكوليسيس. الرياكشن ده اللي بيحصل في السيتوسول او السيتوبلازم، وده producing زي ما انت شايف 2 NADH و 2 ATP. 2 ATP مش 4. ليه انا بقول 2 مش 4؟ لانك اصلا هنا استهلكت 2 ATP من الاول، فالبرودكت 2 ATP plus 2 NADH، يعني هاخد choice P 2 ATP and NADH. بص كده للكي هتلاقي ال ATP الجرين وال NADH الريد. Which of the following food can be digested in both acidic and alkaline medium؟ الأكل اللي ممكن يحصل digestion acidic and alkaline medium الميت، أو تحديدا البروتين. البروتين بيحصل له digestion in stomach، وطبعا في acidic medium، واللي بيعمل كده انزيم اسمه البيبسين. يحصل كمان تكملة للهيدروليسيس أو عملية الدايجستشن in small intestine، واللي بيعمل ده التريبسين في alkaline medium. alkaline medium أو ممكن نقول basic medium، واللي بيعمل الأسيدك هنا HCl. ما ننساش السبب ان الميديم يبقى أسيدك. أما اللي بيعمل الالكالاين ميديم هنا الصوديوم بيكربونات. The blood vessels which contains highest amount of glucose in human body. أنا هختار hepatic portal vein. زي ما انت شايف ده الهيباتيك بورتال فين through which من خلاله الجلوكوز والامينو اسيد والووتر والمينرالز absorbed بيمتصوا through it من خلال الهيباتيك بورتال فين، يروح في الليفر يتفرع فروع كتير. هنا في الليفر بيحصل شوية changes، مثلا الاكسترا من الجلوكوز stored in the form of glycogen، بعدين تتفرع تتجمع البرانشز او الفروع دي عشان تتجمع في فين تاني اسمه هيباتيك فين. وما ننساش دي اسمها hepatic portal circulation.
وهنا الطريق ده هو البلاد راوت اللي من خلاله بيحصل absorption للجلوكوز والامينو اسيد علشان في الاخر ينتهي. The green plants are similar to purple sulfur bacteria in type of chlorophyll in both of them. هنا الجرين بلانت بنستخدم او بيبقى موجود عندها كلوروفيل مختلف عن الكلوروفيل اللي موجود في الجرين سلفر بكتيريا. دي الجرين سلفر بكتيريا وعندها كلوروفيل تاني اسمه كلوروفيل بكتيري مختلف. لا طبعا هما different in type of chlorophyll. Source of hydrogen required for carbon dioxide fixing in both of them. هنا السورس اوف هيدروجين اتعلمنا السورس اوف هيدروجين هنا بيكون الوتر، لكن سورس اوف هيدروجين هنا هيكون هيدروجين سلفايد H2S. Secondary products of photosynthesis process in both of them. هنا السكندري برودكت في الجرين بلانتس بيكون الاكسجين بلس الووتر. الاكسجين والووتر بقول عليهم secondary product، اما الجلوكوز هنا ده بقول عليه ده البرودكت او المين برودكت الاساسي اللي الهدف منه الفوتوسينثيسيس بروسيس. يعني في الجرين بلانت السكندري برودكت بيكون الاكسجين، هنا السكندري برودكت كمان الووتر. لكن بالنسبه للجرين سلفر بكتيريا السكندري برودكت بيكون الكبريت او السلفر بلس الووتر. يعني different في السكندري برودكت، هنا اكسجين لكن هنا سلفر. لكن similar في الدارك رياكشن. الدارك رياكشن اللي بيحصل فيه فاكسينج للكربون دايوكسيد by the help of hydrogen علشان يتكون الجلوكوز او الكربوهيدرات. نفس الكلام بنشوفه في الجرين سلفر بكتيريا، بيحصل كمان fixing للكربون دايوكسيد in presence في وجود الهيدروجين to produce عشان يكون الكربوهيدرات. What are the types of food needed by a person in body building؟ في بناء الجسم أكيد محتاجين بروتين يعني meat and juice. especially بنختار type of food containing. الشكل اللي قدامنا ده اسمه electrocardiogram. electrocardiogram يعني رسم قلب. بيوضح لشكل نورمال طبيعي، بيوضح ازاي الالكتريك امبulses نبضات القلب او الكهرباء بتتوزع على الفور هارت تشامبرز علشان عضلة القلب تعمل او الفور تشامبرز يعملوا contraction بعدين pumping blood to all body parts. الشكل ده الشكل النورمال وده بيمثل one heart beat لحد او لشخص نورمال. فيا ترى مين choices هنا بتمثل slow heart beat rate؟ أنا هختار choice B، ده بيمثل slow heart beat rate معدل بطيء في ضربات القلب. لكن مثلا choice D ده بيمثل high heart beat rate. If you put normal plants in desert and small number of them adapted well، وشوية منهم قدروا انهم يتكيفوا مع الانفيرومنت او مع الديزرت. Which of the following factors its increase leads to the adaptation of these plants؟ يعني عندنا شوية plants normal، حطينا شوية منهم في الديزرت في الصحراء، قدروا انهم يتكيفوا ويعيشوا في الديزرت، حصل فيهم شوية modification. يا ترى ايه الحاجة اللي حصل فيها زيادة او increase ساعدت البلانت ده انه adapt يتكيف؟ يا ترى هي tallness of a vegetative parts يعني تزيد الأجزاء الخضرية؟ لا طبعا. shortness of roots ان الروتس دي تبقى قصيرة؟ لا. the small volume of sap vacuoles دي اسمها الفاكيول اللي containing المفروض high concentration of salt. يا ترى لما حجمها بيزيد يحصل لها increasing يحصل لها decrease او تبقى small او تبقى صغيرة يقدر البلانت adapt يتكيف؟ طبعا لا. هختار choice B، the concentration of cell sap of fruit
cell يعني لما يزيد ال concentration of cell sap، يعني يزيد ال concentration of salt في الفاكيول، معناها يزيد ال concentration of cell sap في الفاكيول، هنا يقدر ال plant absorption يقدر absorb largest amount of water، وبالتالي هيقدر adapt انه يتكيف ويعيش. The highest value of blood pressure is at أعلى قيمة لضغط الدم بنشوفها when opening of semilunar valves. semilunar valves دي ال valves of aortic valve بنقول عليه semilunar، و pulmonary valve بنقول عليه semilunar. لما بيحصل contraction لل left ventricle بيحصل pumping للبلد to all body parts من خلال الأورطة، وهنا بيحصل opening أو بيتفتح الأورتيك valve. نفس الكلام لما بيحصل contraction للرايت ventricle بيحصل pumping للبلد للتو lungs من خلال البulmonary artery، وده بيحصل طبعا opening بيتفتح البulmonary valve أو السيميلونر valve. when opening of semilunar valves دي بتكون أعلى blood pressure.